my students, how are you? دي إن شاء الله راح ناخد حصتنا على القاعد، غيرت منكم شوي. تمام. إن شاء الله إحنا بلشنا في الموديول 2 اللي هي في وحدة أو في كتاب الأكشن باك. أول شيء أخذنا celebrations around the world، أخذنا الاحتفالات حول العالم، أخذنا عن Jewish festivals، أخذنا عن اللي هلا سبرينج اللي هي كانت الكويت. بعدين انتقلنا أخذنا قاعدة الفيوتشر سيمبل، ما أخذنا بس الفيوتشر سيمبل، أخذنا الفيوتشر سيمبل ويل، أخذنا be going to، أخذنا السيمبل present، أخذنا البريزنت continuous، وأخذنا كمان الفيوتشر continuous والفيوتشر perfect. اللي لاحظته امبارح وأنا بصلح بالمنصة إنه أنت فعليا ما بتقرأي السؤال، أنت فكرتي إنه أنا أخذنا قاعدة الفيوتشر بيرفكت فكل المسائل هي عن الفيوتشر بيرفكت، لا أبدا لا. أنا بجيب دائما الغلط حتى لو كانت القاعدة بس عن الفيوتشر بيرفكت، دائما القاعدة بتكون مع الفيوتشر بيرفكت حتلاقي أسئلة. فغلط كبير إنه أنت ما تقرأي السؤال، لازم تقرأي السؤال عشان تعرفي الدلالة شو هي على أي فكرة. تمام قلبي؟ اليوم إن شاء الله كمان رح ناخد، بعدين أخذنا معاني English Arabic and English، أخذنا زي counter winter carnival أخذناهم. كمان حلينا بصفحة 17 على قاعدة continuous أو قاعدة الفيوتشر، أخذنا على قاعدة الفيوتشر بكل أزمنتها، امبارح ختمناها. اليوم إن شاء الله رح نكمل في صفحة 18، في صفحة 18 رح ناخد فقرة ثانية إن شاء الله زي ما احنا متعودين، اللي هي في البوكس الأصفر رح أعطيكي معاني English and English Arabic. تمام؟ أول شغلة بديكي تعرفيها في English Arabic هسه أعطيكي إياهم. خلينا نبلش في البوكس الأصفر. أول شيء abundantly معناها بشكل مستمر أو بشكل كثير أو بوفرة. تمام؟ اللي هي abundantly معناها بوفرة، هلا حكتب لك إياهم English. بعدين commemoration أو commemoration معناها ذكرى. أرد أعيد abundantly معناها بشكل وفير أو بكثرة. commemoration معناها بذكرى أو احتفال بذكرى سنوية. fair معناها معرض. festivities معناها احتفالات من كلمة festival. تمام. imported معناها استيراد أو مستورد. legend معناها خرافة اللي هي بالأسطورة. magnificent معناها رائع. spectacle أو spectacle معناها مشاهد. أرد أعيدها. abundantly معناها بشكل وفير. commemoration معناها احتفال بذكرى سنوية. fair معناها معرض. festivities معناها من festival اللي هي الاحتفالات. imported معناها مستورد. legend معناها خرافة أو أسطورة. عندك magnificent معناها رائع، وعندك spectacle معناها مشاهد. تمام قلبي؟ شوي الفقرة كتير طويلة فخلينا مع بعض كلمة كلمة. People have celebrated festivals from the earliest time in history. بقول لك الناس كانت عم تحتفل باستخدام أو بتعمل احتفالات منذ الزمن القديم أو منذ الأزمنة القديمة. And many countries العديد من البلدان love to celebrate nature. فبقول لك بعض البلدان بيحبوا يحتفلوا بالطبيعة زي لما حكينا عن اللي بيحتفلوا بقدوم الربيع. تمام. many countries around the world hold بيمسكوا أو بيتمسكوا بالوردة أو بالفلاور flower festivals اللي هو مهرجان الزهور. طيب شو هو مهرجان الزهور؟ Most of these festivals celebrate the flower that represent either the whole country or the particular region. فبقول لك في شيء اسمه عندك شيء اسمه مهرجان الزهور. ليه؟ أو إيش هي أهمية الزهور أو the benefit of the flower أو the purpose of this مثلا flower festival. بقول لك إنه هاي الزهرة ممكن إنها تشكل أو تعبر عن بلدة بأكملها، مدينة بأكملها، أو region اللي هي منطقة معينة. زي لما أجي أحكي لك مثلا لبنان اللي هي شجرة الأرز، صحيح؟ عندك مثلا الأردن الشجرة أو الأردن في عندها زهرة اللي هي السوسنة السوداء اللي هي بلاك ايرس. فدائما إذا ما تلاقي في كل منطقة أو لبلد معين كنتري معينة في عندك زهرة أو شجرة ممكن تمثل سواء كل البلدة أو كل المدينة أو كل الأردن مثلا زي ما باجي بحكي لك أو منطقة معينة في هاي البلد. فجي حكينا اللي هي many countries around the world hold flower festivals بتعاملوا مع مهرجانات الزهور
most of these festivals celebrate بيحتفلوا the flower بهاي الوردة على إنها represents تمثل either the whole country كله or the particular region معناها منطقة معينة. In each country there are parties في هاي أكيد رح يكون فيها احتفالات entertainments اللي هي معناها التسلية family get togethers اللي هي لقاءات بين العائلات إنه العائلات أو شمل العائلة أو an إيش commemoration of traditions and culture اللي هي الاحتفال بذكرى سنوية بتقاليدنا وبثقافتنا. in هنان province بقول لك في منطقة اسمها مقاطعة خنان مش هنان وين in China في الصين. people celebrate the Luoyang إيش بيري تمام أو بيري. انتبهي في شيء اسمه زهرة في المنطقة اسمها لويانغ وإيش اسم الزهرة بيري معناها بالعربي اللي هي فلوانيا ما بعرف اسم الزهرة بالضبط. المهم في تشاينا في مقاطعة لويانغ اسمها بيري. بقول لك في إشي people celebrate the Luoyang Peri Festival from 15th to 25 April every year. تخيلي إنه بيحتفلوا بهاي الزهرة اللي اسمها بيري لوين من 15 شهر ل 25 شهر كل سنة. تمام؟ The Peony symbolize خلينا نشوف زهرة بيري اللي هي في لويانغ اللي هي في تشاينا شو بتمثلها. The Peony symbolizes بتمثل أو ترمز wealth and nobility. ترمز إلى الغنى اللي هي wealth والnobility اللي هي النوبل. من nobility نوبل. تمام؟ فبقول لك زهرة البيري اللي في لويانغ بتمثل الغنى والنوبل. In China. But the colorful flower اللي هي الزهرة الملونة also has a legend attached. صح إنها ترمز إلى الغنى والنوبل إلا إنها فيها لمسة أسطورة. تعرف الخرافة؟ خلينا نشوف خرافة هاي الزهرة. It said that Empress Wu إجت الإمبراطورة Wu of the Tang dynasty. تمام؟ أو dynasty. I'm sorry. بقول لك it said that Empress Wu اللي هو الإمبراطورة Wu من وين كانت حاكمة of the Tang dynasty. كانت حاكمة أو سلالة حاكمة وين في تانغ. banished the pioneer from her city to the city of Luoyang. بقول لك إنه هاي الإمبراطورة وو يلي كانت من السلالة الحاكمة في تانغ نفت هاي زهرة بيري لوين من مدينتها ونفتها على لويانغ عشان هيك كان اسمها لويانغ بيري. بيحكوا إنه الإمبراطورة اللي هي من السلالة الحاكمة تبع تانغ أو في منطقة تانغ نفت هاي الزهرة ونفت زهرة بيري من منطقتها from her city. هي عمين بتعود على Empress Wu. هي عمين بتعود على Empress Wu نفتها من منطقتها وودتها على لويانغ. أهم هي شغلة. Where it عمين بتعود where بتعود على ما قبلها تماما فwhere تعود على لويانغ. Where it has bloomed معناها أزهرت. تمام؟ إيش abundantly أزهرت بشكل وفير إيش every year. تمام؟ فبقول لك بعد ما نفتها الإمبراطورة وودت هاي الزهرة إنه تنبت في منطقة لويانغ بقول لك هاي الزهرة أنبتت بشكل وفير. تمام؟ Certainly if you go to Luoyang at this time of year إذا رحت في هذا الوقت من كل سنة أو في هاي السنة في هذا الوقت شو بقول لك you will see millions of peony plants in Luoyang peony garden. فإذا رحت في زي هذا الوقت في كل بسنة معينة أو في هاي السنة راح تلاقي إنه في كتير حدائق يعني للبيوني flower إيش مليئة بأفرة. You can also take part in celebration. مو بس في إنك أنت تطلع على celebration ممكن تأخذ كمان دور في هاي celebrations such as شو ممكن تعمل في هذا اللويانغ party أو لويانغ festival in China. بقول لك as dance competitions اللي هي مسابقات الرقص cultural fairs اللي هي معارض الثقافة as well as أيضا watch music and drama spectacle. ممكن حتى ما بدك تعملي شيء كمان تقدري تشوفي أغاني أو اللي هي معارض الغناء وكمان اللي هي الدراما اللي هي المشاهد الدراما والأغاني. spectacle حكينا معناها مشاهد. George
Jordan's national flower is the beautiful black iris. كلنا بنعرف إنه الزهرة الوطنية في الأردن اللي هي عبارة عن الزهرة أو السوسنة السوداء. Flowering plant that is remarkable كتير متميزة أو كتير مثيرة، تمام؟ because ليش السوسنة السوداء بالذات؟ because it grows تنمو among rocks بين الصخور، تمام؟ الإشي المميز في السوسنة السوداء اللي هي عبارة عن الزهرة القومية أو الوطنية للأردن أنها تنمو grows among rocks تنمو بين الصخور. it عميل بتعود على الإيرس بلاك. It is admired أعجب فيها أو تعجب مين for its unique beauty لجمالها المتميز أو الفريد من نوعه and strength وقوتها. فليش هي بالذات؟ لأنه أو تميزت أو admired أعجبت فيها تثير للإعجاب اللي هي صلى على سيدنا محمد unique beauty اللي هي جمالها الفريد وكمان her strength. sheer strength اللي هي قوتها. It's found mainly in the district of عجلون في منطقة عجلون في منطقة عجلون، تمام، north of Jordan في شمال الأردن. يعني الإشي المميز في زهرة السوسنة السوداء اللي هي عبارة عن زهرتنا أنها أول إشي grows among rocks تنمو بين الصخور، كمان بتدل أو أعجب فيها بسبب اللي هي unique flowers أو unique beauty اللي هي جمالها الفريد من نوعه. unique beauty and كمان اللي هي her strength اللي هي قوتها. وين موجودة؟ in the district معناها منطقة عجلون اللي هي north of Jordan. during February اللي هي في February and March اللي هو أذار وشباط، تمام، 2 و3 every year في كل سنة Jordanians honor بتكرم الأردنيين بيكرموا their national flower by putting on a day of festivities. Yes, I'm sorry. بقول لك كل خلال شباط وآذار 2 و3 من كل عام. كيف هلا احنا بدنا نكرم هاي الشجرة الزهرة الوطنية اللي هي الإيرس بلاك؟ بقول لك إنه الأردنيين بيكرموا their عميل بتعود على الجوردانيانز، بتعود على الجوردانيين إنه بيكرموها إنهم يخصصوا يوم من هاي الاحتفالات تتعلق بالسوسنة السوداء. هيك كرمت الأردن إيش؟ الزهرة أو الإيرس أو السوسنة السوداء. There are classic car displays. هلا خلينا نشوف كيف احتفالاتنا بتصير. بقول لك في عندك there are classic car displays اللي هي في عندك معارض السيارات الكلاسيكية القديمة. في عندك local craft stalls اللي هي في عندك أكشاك اللي تبيع الحرف اليدوية. stalls معناها كشك. dance displays اللي هي فرق الرقص. comedians and entertainment design اللي هي الكوميديين والتسلية خاصة لمين for children كمان في للأطفال. All the money that is raised during the Black Iris Festival is donated to local charities. كل الأموال اللي حازتها في أو اللي تم الحصول عليها في هذا اليوم بالذات المتعلق بالآيرس بلاك كله يمنح. donated معناه يتبرع فيه. donated معناه يتبرع به. donated يتبرع به لمين؟ للتشاريتي. شو يعني التشاريتي؟ اللي هي الجمعيات الخيرية. تمام قلبي؟ هيك احنا خلصنا حكينا عن اللوينج فلاور او الفيري لوينج فلاور، حكينا عن الايرس بلاك اللي هي السوسنة السوداء اللي هي about for Jordan. هلا خلينا نحكي عن in the 17th century في القرن ال17. century معناها القرن. tulips اللي هي ازهار التوليب تعرفوها were imported تم استيرادها from the Middle East to the Netherlands. بقول لك هاي التوليبس بالذات زهرة التوليب تم استيرادها أو استوردت من وين؟ من الشرق الأوسط لمين؟ لهولندا. يعني هولندا استوردتها. They are one of the most popular ways to say it with flowers. They عميل بتعود. يا ريت تكونوا أسألكم. فركزي معي. حكينا tulips were imported from the Middle East to the Northern أو Netherlands. They بتعود على التوليبس صح؟ They are one of the most popular ways. هي أشهر خاصة أزهار التوليب هي واحدة من
أشهر الطرق to say it with flowers. احكي شو ما بدك باستخدام الزهرة. عشان هيك صاروا يعني مثلا أي شيء بدك إياه تجيبي وردة، تمام؟ عرفنا من وين إجت هاي الشغلة. to say it with flowers، تحكي شو ما بدك باستخدام الوردة، بدون ما تحكي الوردة بتحكي. صار شعر. or to send messages، ترسلي رسائل of congratulations to loved ones، أو إنه ما بدك تحكي إشي ممكن تبعتيها كرسالة تهنئة لشخص أنت بتحبيه. congratulations معناها تهنئة. The Tulip Festival takes place، اللي هي زهرة أو احتفالات بالتوليب ذاتها takes place every spring، كل ربيع in the northeast of Holland، في شمال شرق هولندا. An area that is famous for its colorful tulip fields. ليش بالذات في الشمال الشرقي لهولندا؟ لأنها هي فيلد، لأنها تشتهر بحقول التوليب الملونة اللي هي هيها it's famous، مشهورة for its colorful tulip fields، حقول التوليب. People come from all over the world to go on tulip tours. فبقول لك كل العالم أو كل الناس، في كتير ناس بتيجي من حوالين العالم all around the world بس عشان يروحوا جولة في هاي التوليبس فيلد. جولة تورز معناها جولة وين؟ لا يشوفوا التوليبس فيلد. traveling by bike or by bus، كيف طريقة هاي الجولة رح تكون؟ يا إما by bike أو by bus. a popular activity، شو هو يعني النشاط المميز أو المشهور في هاي الجولة بالذات للتوليب اللي هي is watching people، تشاهدي الناس dance in traditional wooden shoes، اللي هي بيرقصوا وهم لابسين اللي هي الشوز الوودن شوز اللي هي الأحذية الخشبية، وإحنا بنسميها بالعربي القبكاب. كانوا زمان كتير بيشتروا قبكاب، ما يعني إذا نزلتي من العمارة وأنت لابسة القبكاب خلص يعني أنت انفضحتي، يعني كلهم عارفين إنه وداد نزلت من هذا القبكاب. الآن هذول ما بعرف صراحة، هو بيكون عبارة عن يعني أحذية خشبية واسمعي الصوت وأنت نازلة، عرس لحالك على عرس. بقول لك that are called اللي هي clogs اللي هو القبكاب. هي تمام؟ They can also see photographic exhibition. ركزي زي عملية بتعود، مين هم اللي بيشوفوا هاي المعارض اللي هي people come from all over the world. فذي بتعود على people all around the world من كل أنحاء العالم. مش بس بيشوفوا الناس بترقص باستخدام القبكاب اللي هي بالإنجليش clogs، في عندك they can also see photographs exhibitions اللي هي معارض أو مشاهد photographs اللي هي photographic. eat traditional food، يأكلوا طعام تقليدي. and above all فوق كل هاد visit the magnificent tulip gardens، فوق كل هاد إنه يزوروا حدائق التوليب. perhaps ربما the most amazing thing about festivals is how many there are around the world. الحلو عن طريق أو الحلو بهاي المهرجانات إنه is how many there are around the world، كم احتفال حول العالم. you can be sure، كن متأكد that someone somewhere is planning a festival right now. تخيل إنه بهذا اللحظة أي شخص ممكن بأي مكان يكون عم بيقرر أو عم بيخطط لاحتفال معين. and wherever you live، وين ما كنت عايش you will find that there is soon going to be one near you. وين ما كنت عايش كن متأكد إنه إلا ما يجي احتفال يكون قريب عليك. أنا صراحة حبيتها، بحب الأشياء اللي بتحكي عن different culture. تعلمنا قبل عن الجرش فيستيفالز ايش ممكن نعمل، تعلمنا عن اللي هي الكويت اللي هي هالا سبرينج، هلا حكينا عن اللي هي اللوينج، حكينا عن الايرس بلاك، حكينا عن التوليبس. فايتس something interesting صراحة. اوكي قلبي يعطيك العافية. هلا راح انزل لك ان شاء الله حل اسئله ومعاني الانجليش اند انجليش عربيك، لاني انا حسيت صراحه مو كثير واضح، فهلا حنزل لك اياهم حياتي لا تقلك اياهم. بس بدي اوضح شغله معينه، ان شاء الله في منصه جديده كلكم راح تعرفوا، فان شاء الله تكون احسن من هيك، راح يكون اكثر في تسجيلات وزي هيك، قصدي سوري لايف. شغله ثانيه، لا تفكري انه انا ما بقدر ارد على هاي المنصه على واجباتك، يعني انا ما بتابع، لا انا كل يوم بتابع وفي عندي سجل كامل. اذا اجيتي اخذتي شهادتك تعالي شوفي كم مره حضرتي، كله ببين عندي، فكله مبين. دم قلبي يعطيك العافيه.